انا معرسه وراجلي ما يلوش عليا كان مرة في الشهر، est-ce que عادي مرة في الشهر العلاقة تصير؟ هو الحقيقة معناها ما تعرضتلوش الموقف هذايا، فهمت؟ بيكشي راجلك ماهوش sportif، خاطر انا راجلي راهو sportif، معناها باش نصدمكش، اما راهو every day، فهمت؟ chaque jour، donc c'est du sport، خاطر لازم البدن يترينا كل يوم، حاجة عاديه. انا نمشي كل يوم نترينا في ال salle de sport، donc باش تجي على الحاجة هيك ما تترينيش عليها. c'est du bonheur، حاجة مزيانه برشا، تجي بالمحبه، تجي بالدحنيسه، تجي بالدليل، ماهيش مرمى. هو الحقيقة باش تقول وو كل يوم ماهوش كرفي هو ولا مرمى، اما ما نعرفش انا فما كلام يخليك كيا شيش على راجلك وراجلك شيش عليك، فما فازيت، فما عسول، فما دلول. mes amours، في ال tenue نتاع اليوم، شقولكم شقولكم؟ bon حبيباتي، شقولكم في كعبة ال talon هذايا نلبسو معاه؟ قولوا لي c'est beau معاه والا لا؟ خرجة نفطر انا وراجلي، وكل بدين وكل رشاقه، bien sûr جاني يقتل ال talon. donc mes amours، هذايا ال pack corps de rêve اللي متكون من قطع شاي وحرق الدهون. قبل ديما الفطور قطع الشاهيه، وبعد الفطور ديما حرق الدهون. OK mes amours. نزيدو الماء سخون وتخليوه يرتاح حكاية البنات 5 دقايق يرتاح. براجلي توا قاعد في الكرهبة، قلت له وجيه لاني خارجة لما نشرب ال tisane نتاعي وقطع الشاهية قبل ما نمشي نعبيها بال friteuse. ايميلي، كيفاش ندبر راجل يحبني ولابس عليه وعنده الامكانيات؟ شو هو باش تدبر راجل اصلا لازمك تبدا مزيانه شوية ولازمك مليانة عسول ودلول وانوثه كي ايميلي. تعلم يا اختي عليا. راهو الجسد راهو physiquement هو اول contact، وبعد تجي الاخلاق. هكا كان اخلاقك مشومه قرومه ليمها au fil du temps. en attendant اعطينا اول حاجه، اول feedback لازمك مزيانه، تلهي ببدنك، تلهي باناقتك، الترين، اكبس شلافتك، تلهي بروحك، كل healthy، ما تاكلش n'importe quoi باش ما يرجعش على بشرتك، فهمت chérie؟ وكما قلنا الاخلاق من بعد بطبيعتها تتليم، اعرف كيفاش تتسايس، تعرف كيفاش تتصرف، وبعد تو تدبر، فهمت؟